في اشاعه بتقول ان الكابتن مالك مش هيلعب كوره تاني. لا ارجوك بلاش مبالغه وبلاش نهول في الامور قبل ما نتاكد من كل حاجه. تفتكر ممكن حاجة منهم توصل للقمر؟ مش عارف. هو احنا كده خرجنا يا بابا؟ طبعا. امال انت مفكر ايه؟ هنكسب انجلترا. ما تزعلش نفسك، انا هدخل ماسك كاس العالم تاني. تبقى قابلني. انا قلت لك 100 مره قبل كده موضوع الكوره ده تشيله من دماغك خالص. حرام عليك يا بابا، ده طول عمره بيحلم بيبقى لاعب كوره، وبعدين ده ما لعبش امبارح وقاعد مستني الميعاد ده. ما تسيبه يسافر، مش يمكن يبقى حاجه. خلاص يا اطمن ان شاء الله هيقوم بالسلامه. استنى مالك، استنى يا مالك، استنى. عشان تفضل فوق يا مالك لازم تبعد عن 3 حاجات: السجاير، الخمره، التالتة بقى السواق. تفتكر ممكن حاجة منهم توصل للقمر؟ مش عارف.